سلامات بقدامنت ناي كبر سلامتا قتيله لو معلت 16 أغسطس كلتشحن إسران شدشتن بمخنيات ن أبنات نتن أب موحس هاجرن أكادم سنكلو سنكلاتنا نمذكر بقوم مسرت دماني تأكيبنا قله أتاويتات نمعباي نتي معكن نمسسان علاماتات زخونه بروجكتات نعو توسخ زخون نجارات نمتأخخاب مدبات تغيرو نيرو أبزي فاخم تريو زلهم قلعتن عبيتن عنستن كله تساتفو غيرو اتي زخل دماني ابتي استمدبناي سبورت نتفتات تساتفو غيرو نفسه كفته ساتفون واحد كفليت بمقبار دكنستيو مقبتات بمدلاو كومو ناي ماي نايزي كال فساسد سته انتاشم بمقبار ناي تبو جيزي نيرو بمقصال اتي مدبات بهاجراو مزمور ኤርትራ ክጅመር ስለዝነበሮ فقدنياتات قال حموش زخونو قلعو واتيام كمرحنا تاشم تغيرو معناتي سلازي اتمدب بمزمور نا إرترا بمقبار تجميرو معناتي ابزي ابي تاشم زخفلهم زم قلعو ابزي ادميهم زي انو سمام عبزز لنا اتي قند مخنيات نايزي قداي نسمع كلنا عبزز لنا خوينا كمزز انا حنا علال قديفنا نكاتاتل بجهاتكم عبزز لنا خوينا علال نقدف زخبركمن الدبات بمجمريا نزي لومي 16 نحاسي 2016 نرابعي جزي بسبورتاوين مزنقعن نصنبلو زلنا معالتي حربنياتات سنكولان إرترا بريطانيا نمستافن نمدماقن عدمينا أخبركم كابرحقون قربان زمزاهم مرحبا انقع بدحان مزاهم النابلكو بشمين بشم هقراو محبر حربنياتات سنكولان كوينات إرتراج أنفر بريطانيا أيرلاندن لباوي مسقاناي أقرب لكم
علما نايزي تأكيدنا له زلنا زي فلتكو زلو أي مثلن نمزخار زأكل جن بقندو نتوم نحنا نخيره وأنا أكلاتهم وفيو جعانو حربينياتات سنكلاتنا يقني لنا كبرتي هبلنا نمباليو ولو كان خندتي زقبؤو ما يكون انبر اندات زانقعنا عقمنا بزفقدو قروب حاجز مقبارون ايو كومون ندقنان ناي مزنقع من للاين بايتا بمفتار مخنيات نايزي تأكيبنا له زلنا علامة أفلطهم عبيو أمسائي جزي وناتات نايز مدب كوينهم بحلافنات متان كواسؤون إيو زخبركمن كم كلتنا نفلطو أبزتفال عليه زباتات إرترا أب سلال هجراو محبر حربينياتات سنكولان إرترا زئليو بزحات حربينياتات سنكولان اللونا منقستنا ملوء مولا خمس قبر اللهم زفلتكو أنت هنا قبل عليك أب كله خرنعات علم زنبرو قدسات زيجاتنا ببول قوم يكون بقجلة جنزباون نواتاون حجز مغتصالي خم زبركوت لهم أما كانت زيناتات نسمعو أم كل خرنعات عالم زنبرو قدسات إرتراويان زيقاتات بب والقوم يخون بقجلة جنزباون نواتاون حجزات بقت علي خمسة بركتو معكنات زيناتات نسمعو إيو نعناون بمعرس لازم الكتنا محبر حربينياتات سنكلان إرتراج أنفر بريطانيا كاب أب كتشعن عسران كابز مسرت جميرو كلتا عبيتي إننا 5 شيح بروجكتات بدمر ناي 100 شيح مويلنا هنا إذا بزحي جنزب زي نتي بب جزيو ناي أبالات زلقا خيات أغللي اتقدماي نسون كلان سوان استيوم زبل أب كلتشعن عسران حدن زتس أففخون كله تي خلايكا لبروجكت ساعات زبل كوينو نمعسكر دندن ويكا قانيو لعسران 4 ساعات زي قارص حيل إلكتريك نخلوهم زعلمي إيو إزون بعلت عسران 4 مقابيت كلتشحن عسران شدشتن أما كلاي بيت صحفت هاجراو محبر حربينياتات سنكلان إرترا أسمرا ترخيبنا أبقدمي بزحات كابزي زخودو أبالاتنان لعلوت حلفتي نايتي بيت صحفتن أبز تروحبلو أب قدمي كاميراتات إر-تي-في ناي وشت هاجرن غازيطኛታት بيت تغادلاي يوناس جرماين تغاداليت لملم عقبازغن نأبو ومبر تمحبر تغادلاي في السهاية تسفى ميكائيل اتي بسعرهم زتوفي 5 شيح باوند كومون كاب أبالات محبر زترخبه 10 شيح باوند بدمر 7 شيح باوند أركبنا يوم أبتي تنبل أنون بأكل تساتيفة سلا زنبركو زتسمعني حبن نقلتكو عود سرح سلا سرحكم يوهانا كبرن حبنن يسمعكم بدحرزي كابئيد أبو منبر محبر حربينياتا سنكلان أتوف سايت فميكائيل لا يفلطون مسجانان سيرتيفيكيت كم استبركتلنا كحبركم دسبلني اتي ناي مرخخاب هموت ابتي مشتتي اب زيناتات إر-تي-في قلع كله
ንጽባሒቱ ዕለት 25 መጋቢት 2026 ውን ኣብ ቀዳማይ ገጻት ሓዳስ ኤርትራ ተንካሎት ማዕከናት ጋዜጣታቱን ተቃሊሑ ነይሩ ዝኸበርኩምን ቅድሚ ዘረባይ ምዝዛመይ ከምቲ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣጋጣሚታት ዝገለጽክዎ ብምኽንያት እቲ ዝነበረ ጸጥታዊ ኩነታት ካብቲ ዘዳለናዮ ማልያ ብፍላይ ናይ ቆልዑ ብዙሕ ዘይተሸጠ ተረፍ ስለ ዘሎ ሎም መዓልቲ ኢደኢትካ ብምባል ብዝከኣለና ክንወስዶ ደጊመ እላቦ ዋጋ ናይ ቆልዑ ኣጉዲልናዮ ካብቲ ዝነበሮ 5 ፓውንድ ናይ ዓበይቲ 10 ፓውንድ ኣብ መጨረሻ ነዚ ኩሉ መዓ ነዚ ሎሚ መዓልቲ መደብ ዕውት ንኽኸውን ኩሉ ዓይነት ዝገበርኩም ውልቀ ሰባትን ሃገራውያን ትካላትን ልዑል ምስጋና ኣቕርበልኩም ኣብ ቀጻሊ ግዜ እውን ሓገዝኩም ኣይፈለየና ብፍላይ ከዓ ነዘን ድኺና ዘይብላ ከምወትሩ ነዚ ኩሉ ምዑል ሲሳይ ብገንዘበን ብጉልበተንን ዝቐረባልና ክቡራት ኣሓትና ልባዊ ምስጋናይ ኣቕርበለን ብዘይ ባእኽን ዝዕወት መደብ ከም ዘየለ ብግብሪ ዝተመስከረ ሓቂ ስለ ዝኾነ ደጋጊመ ልዑል ምስጋና ኣቕርበልክን ንበራልና ክበራልና ዕድመን ጥዕናን ይሃብክን ንኽብሪ ነዘን ሓትና እስከ ድሙቕ ጣቕዒት በጀኻት ያቐኒየለይ ኣብ ኩሉ ስፖርታዊ ንጥፈታት እንዳተሳተፍና ንዘናጋዕ ብሩኽ መዓልቲ ግበሮ ዘለዓለማዊ ዝኽርን ክብርን ሰማዕታትና ሞሳን መጎስን ንጀጋኑ ሓርበኛታት ስንኩላትና ዓወት ንሓፋሽ ሰማዕኹምኒ መስግን ከም ንፈልጦ ኣቶ ጣዕመ ሓፈሻዊ ጸብጻብ ናይዚ ሕሉፍ ተሞክሮታት ክገልጸልና ጸኒሑ ብሓቂ ነዚ ክዝረብ ጸንሐ ልቦናና ኣስፊሕና ክንጥምቶ ማለት እቲ ዝግበር ንኻልእ ዕላምኡ ብግቡእ ይወቅዕ ከም ዘሎ እቲ ዝተዋሃበና ጸብጻብ ሓደ ኣወንታዊ ምስክርነት ኾነና ማለት እዩ ስለዚ በዚ እንዳተተባባዕና ከኣኒ ንቐጻሊ ኣድሚዕና ክንሰርሓሉ ከነሰስኖ ካልእ ፕሮጀክትታት ብምግባር ከኣኒ ምስቲ መንግስቲ ንስንኩላትና ዝገብረሎም ዘሎ ጎኑ ከዓ እቲ ጉድለታት ኣሎ ንብሎ ከኣኒ ምምላእ ናህና